صباح الخير على الزميلتين نوال الحضري وريم الشافعية. السيدات والسادة، أسعد الله صباحكم بكل خير. موجز الأنباء. أكد رئيس الوزراء المهندس شريف إسماعيل حرصه على توفير منظومة تأمين متكاملة لجميع الموانئ المصرية عن طريق التطوير وكذلك استخدام أفضل الأجهزة لزيادة حركة التبادل التجاري. كذلك خلال اجتماع برئاسة إسماعيل تناول تقريرا مفصلا بشأن توريدات الأجهزة والمعدات اللازمة لتطوير منظومة تأمين الموانئ التي تم الانتهاء من المرحلة الأولى منها. كما أشار رئيس الوزراء إلى ضرورة إجراء بعض التعديلات التشريعية لتغليظ عقوبة عمليات التهريب للحد من الممارسات غير المشروعة. يلتقي اليوم سامح شكري وزير الخارجية بالسيد محمد ابن إبراهيم المطوع وزير شؤون مجلس الوزراء البحريني. هذا وقد عاد وزير الخارجية إلى مصر بعد أن سلم رسالة من الرئيس عبد الفتاح السيسي إلى العاهل الأردني الملك عبد الله الثاني. وأعرب شكري عن تقدير مصر لمواقف الأردن الداعمة لمصر في مواجهة التحديات. من جانبه أكد العاهل الأردني قوة علاقات بلاده مع مصر مبديا أهمية الارتقاء بها. كما أعرب الملك عبد الله الثاني عن تقديره الكامل لجهود الرئيس عبد الفتاح السيسي في تعزيز التضامن العربي. طالب الرئيس الفلسطيني محمود عباس بتطبيق قرار مجلس الأمن رقم 2334 الهادف لإضفاء عدم الشرعية على جميع المستوطنات التي أقامتها إسرائيل على أراضٍ فلسطينية محتلة. كما اعتبر عباس في كلمة له أمام لجنة العلاقات الخارجية والدفاع بمجلس الشيوخ الفرنسي أن الحفاظ على حل الدولتين يتطلب الاعتراف بفلسطين، وذلك في غياب إمكانية التوصل لحل سياسي وبناء الوحدات الاستيطانية وسن قانون يشرع مصادرة المزيد من الأراضي الفلسطينية. استشهد فلسطينيان في غارة جوية إسرائيلية استهدفت فجر اليوم نفقا على حدود قطاع غزة. وضح مسؤول بوزارة الصحة التابعة لحركة حماس أن الشهيدين هما حسام الصوفي ومحمد الأقرع. هذا وقد أسفرت الغارة الجوية الإسرائيلية عن إصابة 5 آخرين بجروح مختلفة. صادق مجلس الشيوخ الأمريكي على تعيين سيناتور جيف سيشنز وزيرا للعدل رغم معارضة قوية من الحزب الديمقراطي بسبب مخاوف من إمكانية انتقاصه للحقوق المدنية وحقوق المهاجرين. على جانب آخر، أرجعت محكمة في سان فرانسيسكو إصدار قرارها في الطعن المقدم من وزارة العدل الأمريكية على حكم إلغاء قرار الرئيس دونالد ترامب بحظر دخول رعايا 7 دول ذات أغلبية مسلمة. كان ترامب قد اتهم القضاء بالتسييس مرجعا قرار الحظر إلى مادة قانونية أقرت قبل 65 عاما. أعرب البيت الأبيض عن رفضه الشديد للانتقادات التي وجهت إلى غارة شنتها قوة أمريكية خاصة ضد موقع لتنظيم القاعدة في اليمن قبل 10 أيام، وقتل خلالها العديد من المدنيين ميدانيا. لقي 32 شخصا على الأقل مصرعهم في معارك بين القوات الحكومية والمتمردين الحوثيين في مدينة المخا جنوب غرب اليمن. وتمكنت القوات اليمنية من تحقيق تقدم في عدد من أحياء المخا الواقعة على البحر الأحمر. سيدات والسادة، ختام الموجز، إلى اللقاء.